لقي 3 من مسلحي تنظيم القاعدة الإرهابي مصرعهم إثر غارة جوية لطائرة أمريكية من دون طيار في مديرية مرخى بمحافظة شبوة. وأسفرت الغارة عن احتراق سيارة ومقتل كل من كان على متنها. يذكر أن طائرات بدون طيار أمريكية تشن بين الحين والآخر غارات على معاقل عناصر تنظيم القاعدة الإرهابية في محافظات البيضاء وأبين وشبوة ومأرب وكذلك حضرموت.